دكتور مصطفى محمود الله يرحمه وهو طفل في المدرسة ضربه مدرس. كان رد فعل انه امتنع عن المروح للمدرسة لمدة 3 سنين لحد ما المدرس اتنقل رجع تاني. كان عامل لنفسه في البيت معمل صغير يقتل فيه الحشرات ويشرحها، ولما دخل كلية الطب كانوا مسميينه المشرحنجي لانه اغلب وقته كان مقضيه قدام جثث الموتى وفي باله 100 سؤال حوالين سر الحياة والموت وما بعد الموت. اكيد الطفل اللي قعد 3 سنين في البيت لحد ما المدرس يمشي فده اكيد شخصية بأي حال من العادية، ومستحيل يتأثر عليه إذا ما كانش التأثير نابع من جواه. ولما يكبر شوية يشرح حشرات عشان يحاول يفهم مفهوم الحياة والموت ويتأمل وهو في الكلية جثث المشرحة يمكن يوصل لحاجة ترد على تساؤلاته. في كتابه رحلته من الشك لليقين قال فيه 30 عام من المعاناة والشك والنفي والإثبات، 30 عام من البحث عن الله. قال إن في فترة شكه لم يلحد، فهو لم ينفي وجود الله بشكل مطلق، لكنه كان عاجز عن إدراكه. تجربة مدتها 30 سنة صنعت منه مفكر ديني خلاق. مصطفى محمود لم تكن طاعته عمياء، بل تدبر وتفكر حتى وصل إلى الإيمان. الكلام ده لكل واحد واهم نفسه إن الدخول في محبة الله بالإكراه وبالإجبار. بينسوا تماما إن الدخول في محبة الله بالقبول وبالحب وبالتدبر. لو ما صليتش هتروح النار وهتتعذب في القبر وفي النار. وبيتفننوا في تصوير مشاهد العذاب في جهنم. وبقى ده نمط حياتنا في كل حاجة، الترهيب قبل الترغيب. بقى مبدأ الإكراه في حياتنا والإجبار على فعل أي شيء هو السائد. من أول ما هتروح النار لحد هيتخصم منك المصروف لحد هنغرمكم 500 جنيه لو ما نزلتوش الانتخابات. دكتور أحمد ازي حضرتك؟ يا أهلا بيك. أهلا بحضرتك. وحييك على المقدمة الرائعة ما شاء الله عليك. ربنا يخليك، ميرسي يا دكتور، يعني بركة حضرتك. بركة ربنا سميها بقى بركة ربنا طبعا ثم الفضل لحضرتك. الطاعة بقى، مفهوم الطاعة والخلط اللي عندنا. الطاعة عشان نسميها باسمها صح، ودي نصيحة كده عشان أي حد يعرف المعنى الحقيقي لأي كلمة أو لفظة لازم يعرفها بالضد بتاعها، إن الأشياء تعرف بالأضداد. الطاعة ضد إيه؟ ضد إيه؟ ضد الكره أو الإكراه يعني. وبالتالي خلينا بس الأول زي ما تعودنا كده ناخد جولة كده في الكتب السماوية عشان نعرف، لأن برضو الكلمات دي كلها زي ما اتفقنا عشان نعرف الأسماء الله سبحانه وتعالى أنزلها للبشر، وهتلاقيها متفقة في كل الكتب السماوية، وده يأكد لك إن هي الكتب كلها من مصدر واحد ومن إله واحد. في التوراة إني لا أطيع أمر الملك وإنما أطيع أمر الشريعة التي ألقيت إلى آبائنا على يد موسى. وفي التوراة برضو اللهم أيها الرب الملك القادر على الكل إذ كل شيء في طاعتك وليس من يقاوم مشيئتك. تمام. إن سمعوا وأطاعوا قضوا أيامهم بالخير وسنينهم بالنعم. ده في التوراة وبيتكلم على الطاعة. حلو كده؟ تمام. في الإنجيل ينبغي أن يطاع الله أكثر من الناس. طهروا نفوسكم في طاعة الحق بالروح للمحبة الأخوية الخالية من الرياء، فأحبوا بعضكم بعضا من قلب طيب. في القرآن وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول. وفي آية تانية من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. مالكش دعوة. من تولى بالظبط، دي مهمة معايا. فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم إذا لمشركون. يبقى الطاعة هنا فيها إجبار. الطاعة جاية من طوع. عارفة لما واحد يطوع حاجة، طوع الأرض، طوع الحيوان عشان يسمع الكلام. دايما التطويع يكون بالحاجة المحببة للنفس، أبين له حاجات حلوة عشان نفسه تطيع الموضوع وتعمله. يعني أنا النهاردة مثلا لما أجيب ابني وأقول له لازم تعمل كذا، اعمل كذا وإلا، يقوم ابني يروح يعمله، هو كده أطعني؟ هو خاف مني. أيوه. لما أقول له اسمع كلام بابا، طيع كلام بابا، هو كده أطيع كلام بابا؟ إيه ده؟ فين الطاعة دي؟ الطاعة إن أنا أول ما أقول لابني حبيبي اعمل كذا يقوم قايم جري بحبه باستمتاع يعملها وفرحان إن هو أطاع. خلي بالك، الطاعة
هي وسيله تعبير عن الحب. وسيله تعبير عن الحب. يعني شوفي كده، لما تلاقي واحده بتحب واحد هتلاقيها عشان تعبر له عن حبها بتطيعه في حاجات غريبه. انا بحبك، انا مستمتعه معايا. والزوج لما يكون بيحب زوجته تلاقيه بيطيعها باستمتاع، لان هو بيعملها عايز بحب، يرضيها جايه من مثلاً. طاعه. بصي كمان الايه دي اللي بتبين المعنى وعكسه. ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين. طب يعني هي ايه بمزاجنا. طوعا او كرها بقى؟ هي تيجوا بمزاجكم يا تيجوا غصب عنكم، ده امر ربنا. ده امر الهي. هل الامر الالهي هو الوحيد اللي يحتمل الاكراه؟ ايوه، الامر الوحيد في الكون. في حلو كده، الكون. في الكون كله امر الله. افغير دين الله يبغون وله اسلم من في السماوات والارض طوعا وكرها. يعني في ناس اسلموا طوعا اللي هم بمزاجهم اللي هو الجن والانس، وكرها كل المخلوقات غصب عنها، وربنا خلقها كده ما عندهاش خيار اصلا. فالطوع دايما يجي من التخيير. يعني انتبهي، الانسان مخير، وبالتالي ربنا ترك ليك انك تختار. فالطوع يجي من حد مختار، مش يجي من حد مغصوب. ما اسمهاش قطعني كده، اسمها كان مضطر، اسمها كان مكره. عشان كده انتبهي بقى، الاهالي اللي بتفهم موضوع الطاعه يقول لك اطيعوا الله اطيعوا الرسول. ماشي اوكي، ما انا هطيعه بس بالراحه، مش كده. فانت خلي بالك كمان حته مهمه، واطيعوا الله. ربنا قال اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم، ما قالش واطيعوا اولي الامر. يعني هي حاجه لاحقه او سابقه للي جه قبل كده. سابقه ولا لاحقه لغويه ممكن الخبط فيها، مش مشكله. المهم ان انا اطيع الله، اطيع الرسول، واولي الامر. يعني اولي الامر ما ينفعش يقولوا لي حاجه تكون عكس كلام الله وكلام الرسول واطيعهم، لانها ملحقه عليهم. لو كان قال اطيعوا اولي الامر يبقى كان اي حد يقولوا اي حاجه يقولوها نفذها. صح. لكن حاطين لك قاعدتين الاولانيين، الله والرسول ثم اولي الامر. وكلمه اولي الامر هنا معناها ايه بقى؟ في ناس كتير للاسف فاكرين ان كلمه اولي الامر معناها رجل الدين او الشيخ. لا، اولي الامر يعني ماسك امر. يعني سواق عربيه او سواق الاتوبيس هو دلوقتي اولي امر. اهل الموضوع، اهل الخبره فيه. محافظ هو اولي امر في المحافظه. رئيس دوله هو اولي امر في الدوله. بابا وماما هم اولي امري. طب عايز لو انا لسه صغير في تحت رعايتهم. عايز اسال سؤال مهم بقى في النقطه دي. مش ساعات ان في حاجات كتير مثلا الانسان مش شرط يكون مقتنع بيها، لكن لازم ملزم ان هو يطيعها وينفذها، وبعد كده الاقتناع يجي واحده واحده؟ هل كده مش اكراه؟ بصي هقول لك حاجه، انتبهي كده. اللي يحدد الحاله دي هو حالتك النفسيه. بمعنى في انسان واثق 1000000% ان ربنا سبحانه وتعالى لن يأمرني امر الا وفيه كل الخير. ده انسان وعيه عالي بالله. فمش فاهم هي ايه، بس بيعملها باستمتاع، اكيد هي خير. ده بيطيع برضه، ده بيطيع. لكن بيعملها وهو مخنوق منها اساسا، بيعملها عشان فرض، كده انت بتعملها غلط اصلا. ده ممكن يجي لك امراض. طب نقطه تانية مهمه، انتبهي ركزي في الاجابه الاخيره. ممكن يجي لك امراض. احنا اتفقنا ان اي حاجه تاثيرها سلبي اكيد هتجيب فعلا امراض. أيوة. بس انا في نقطه بقى، يعني في حاجات مثلا واحد بيبقى لابس حجاب وحران جدا، اكيد متضرر من الحر، لكن في نفس الوقت ايه، عشان ده امر ربنا وان انا مش هينفع ما اطيعش ربنا. ده الوضع، الصوره دي غلط. ما هو خلي بالك، لو بنتكلم على الحجاب، هو انا لازم البس حاجه تكون خانقه؟ يعني ما في حاجات مريحه. لا انا بتكلم بصفه عامه، الافضل والافضل ان انت مش هتبقى حران. انا بتكلم طبعا ده كمثال. انا هديكي مثال تاني. مش عايز بس احددها في تفصيلات كتير. ما انا برضو مش عايزه، بس عشان افهم التفصيله اكتر. انا دلوقتي مثلا لو جينا موضوع الصيام مثلا، انا ببقى جعان ماشي بالظبط وعطشان مثلا، بس مخنوق ولا مستمتع؟ يعني مش شرط مخنوق ومش شرط مستمتع. لا، فرض عليا فلازم اعمله. مش لا كده، لا. لازم انتبهي كده. لو انا في حاجه في الدين انا بعملها عشان فرض عليا ولازم اعمله، هي كلمه فرض معناها ايه؟ يعني ايه، الزام او واجب؟ لا مش الزام. امال ايه؟ مفيش في الدين الزام. ده ربنا بيقول انلزمكموها وانتم لها كارهون. مفيش الزام اصلا في الدين. لا انا اقصد الزام نفسي من ناحيه ايه، انا مش عايزه ادخل النار لكن هستحمل زهقي. الالزام اسم من الاجبار. فانتبهي كده، المفروض اصلا
كلمه المفروض معناها ما لا يتم الشيء الا به. تمام. ده المفروض. لما اقول لك مثلا انا دلوقتي مسافر دوله تانية خارج مصر، الكويت او السعوديه مثلا، فالمفروض اعمل ايه؟ المفروض اجهز الشنط، المفروض احجز التذكره، اوكي، المفروض اروح المطار. بس انا مش بعملهم عشان مفروض، مش أنا ايوه الشنطه وايه بعمل الشنطه عشان هي مفروض عليا، لا. انا بعملهم لان هم دول المفروضات للسفر، انا عايز السفر، انا رايق، مش بعملها عشان مفروضه. هديكي مثال تاني، مش رايح اعملها عشان هي دي الفرض، انا رايح اعملها عشان انا عارف الغايه بتاعتها. خلي بالك العباده ربنا حط لنا الدين، انتبهي عشان دي حته مهمه قوي. النسك ربنا سبحانه وتعالى وضعه لنا علشان نعرف نحقق رسالتنا في الارض صح. فبتساعدك محطات شحن علشان تديك باور وقوه تخلي الرزق والصحه والعافيه يجولك بسهوله. النبي عليه الصلاه والسلام مثلا لما كان بيحث الناس على الصلاه، لم يسبق في تاريخنا الديني قبل كده قال لك قوم صلي الحق الوقت. ده كده داخل عشانها، لا، ارحنا بها يا بلال، انا عايز ارتاح. طب عشان ارتاح المفروض اصلي، يلا نصلي. طب ناخد فاصل معلش ونرجع نكمل. نطلع فاصل ونرجع تاني ان شاء الله. رجعنا مرة تانية وبنتكلم في الطاعة. هو الموضوع بس يلخبط شوية في ايه، ان معقولة ان انا كل حاجة في حياتي مفروض ان انا مطالبة ان انا اعملها بصدر رحب وبشيء لطيف جدا، والا هتكون تأثيرها سلبي؟ طبعا. ما جعل عليكم في الدين من حرج. طب مفيش حاجة مكلكعة. انا بقى بتكلم عن مش الدين وبس، اكيد ان ده مثال تطبيقي. طبعا. طب مثلا ان انا كل يوم هنصح الاولاد عشان اعمل لهم سندوتشات عشان انزلهم المدرسة، حلو. اكيد فيها نوع من الملل. لا، وفي نفس الوقت اكيد انتبهي سميها باساميها، اكيد ايه؟ مش اكيد يعني، بس فيها تاتش ملل. لا ممكن تاتش. خلي بالك دي حته نفسيه انتبهي ليها. لا يمكن انسان يحس بملل الا لما يكون حاطط غايه. بمعنى انا بقول انا النهارده صاحيه دلوقتي بجهز لاولادي الاكل. ليه؟ عشان يبقوا مستمتعين في المدرسه ولا في الجامعه ويلاقوا اكل نظيف وصحتهم. ده هيجيب لك ملل؟ حلو قوي، بس يوم يومين ثلاثه لو سميتيها باساميها قلتي يا ربي هو انا اللي بات فيه اصبح فيه، هو ده اللي بيجيب لك ملل، الاسم السلبي. لما تغير اساميها. فاهمه اقصد ايه؟ طيب جربي كده بقى، انا عايز اعمل اتقان. خلاص؟ فانا هاتقن اللي هعمله، فانا عاوز اولادي يبقوا بياكلوا اكل صحي، فانا بتقن هجيبه منين وهعمله ازاي وبنوع كل شويه. بس التكرار ما بيجيبش زهق مستحيل. او بصفه عامه في الحياه. عمرك في يوم من الايام زهقتي من النوم؟ ما هو لا طبعا. عمرك زهقتي من الاكل؟ ما هو تكرار اهو. عمرك يعني زهقتي من دخول الحمام؟ ما هو تكرار اهو، بس عشان داخل لغايه. مستحيل هزق. تخيلي كده واحد قاعد سوري يعني يا ربي جيت انا عايز اخلص بقى. هو داخل لغايه فمرتاح. معايا واحد داخل لغايه يعمل حاجه، اي حاجه بتعملها ما حطيتش لغايه شكرا هتمل على طول. وبالتالي عشان تطلع طاعه صح مهم ابقى فاهم الغايه. وبالتالي ابدا اراجع حساباتي بقى من اول وجديد. اللي انا بعمله ده طاعه سميها باساميها ولا كره وغصب عشان هي اللي كده؟ لا، سميها باساميها. فاذا انتبهي كده، الطاعه برضو احد معانيها ان الحاجه بتتقال مره واحده بس وبتعملها لوحدك. لا يا دكتور مش ممكن. حد يزن عليك. هقول لك يا دكتور، طب انا لو انا بزن على الشخص على طول يبقى انا عاملها اكراه مش طاعه. هديكي مثال تاني. ابني باسل مره كان نازل الحضانه فواخد لعبه معاه. حلو كده، عايز اخدها معايا الحضانه. قلت له يا حبيبي اسمع بس، اللعبه دي هسالك سؤال وخلي بالك الابن لو ما تناقشتيش معاه ووعيتيه هيطلع عينك. اتعاملي معاه انه حد كبير في جسم صغير. صح. لو اتعاملتي معاه انه كبير عقله هينضج اسرع 1000 مره من لو عملتيه كوتي بس يا ولد يلا يلا هو كذا. صح. طيب فقعدت معاه قلت له بص يا حبيبي تعالى، انت عندك حلين، ممكن تاخد اللعبه معاك الحضانه وممكن تسيبها هنا، صح؟ قال لي قلت له حلو قوي. لو خدتها الحضانه في احتمالين، ترجع بيها او تضيع. صح؟ قال لي صح. قلت له لو انت خدتها هناك وضاعت هتبقى مبسوط؟ قال لي لا هبقى زعلان. قلت له انا مش هجيب لك واحده ثانيه، انت اللي ضيعتها. قال لي ايه ده؟ هتضيع خالص؟ قلت له قلت له لو سبتها هنا هينفع تضيع؟
قال لي لا. قلت له نختار ايه بقى؟ قال لي سيبها هنا. قلت له ماشي يا حبيبي. انتبه بقى. مره ما كررهاش تاني انه عايز لعبه وهو خارج. طب يا دكتور ما شاء الله، عشان ده ابن دكتور احمد عماره. لا انا بتكلم على وسيله. انسى احمد عماره، ابراهيم، يوسف. طب انا هقول بس حاجه صغننه جدا عشان بس ترد عليا لحظتها، مش انه هي تجربه مهمه. انا ابني حسين مسك الموبايل وراسه بألف سيف يرميه من البلكونه. كويس. قعدت اقول له لو الموبايل اترمى مش هيبقى فيه الاغنيه تاني ومش هنسمعها، وقعدت بقى اتناقش معاه. قال لي الموضوع شويه، ما رموش من البلكونه بس هبدوا على الارض واتكسر. هل انا كنت مفروض اللي حواليا طبعا، بس انا بغض النظر عن اراء الاخرين، كنت المفروض تاخديه منه ان دي حاجه ما يتلعبش بيها. انا لا، سايباه معاه واخده وبتكلم فيه، بس اللي حصل الاكشن ده. انتبهي بقى، ما هو انت مش عاوزك تحكمي من اكشن. بلاش اسماء. مش الموبايل اتكسر، حلو، انتهزيها فرصه لزياده وعيه. اقعدي سيبي الموبايل مكسور، وكل ما يجي سيبيه مكسور هيجي باظ. باظ ليه؟ ما انت رميته في الارض. عايز قوه اعصاب ايه؟ لا مش اعصاب، هدوء. بالعكس انا انتبهي، والله العظيم ده امر ديني. انا دوري اعمل كده مع ابني فعلا، مش هجبره يعمل حاجه. طب ركزي معايا، سبتيه 4-5 ايام خلاص الموبايل باظ. نظريه الشبشب دي مش موجوده. لا انسي. انسي. اتلغت خلاص. انسي. وبالتالي خلي بالك كده، يعني شوفي بمناسبه الشبشب فكرتيه بحاجه عشان نسميها باساميها. هو اسمه مثلا حذاء او شبشب، في ناس بيسموا الشبشب زنوبه او خدوجه او عيوشه، اللي هي اسماء زوجات النبي. يا نهار ابيض. خديجه خدوجه، عائشه عيوشه، زينب زنوبه. فخليهم يفوقوا بس. فانتبهوا انتوا بتسموا الحاجات ايه. اللي انا اقصده ايه؟ ان انا دلوقتي انا دوري اوعي ابني، مش دوري امنع الخطا. مش شغلك اصلا حتى لو في خسائر. ايوه بالعكس، الخسائر ستفيد. خلي بالك بقى، نحط المثالين. لما انت عملتي كده، بعد كده لو خد موبايل هيرميه يكسره. لما تقعدي 4-5 ايام حاسس باللي حصل، استوعب. طيب لو انت خدتيه منه، ايه اللي هيحصل؟ هيتولد جواه رغبه انه ياخده ويرميه غصب عنك. صح. وهياخده ويرميه يكسره. مش هيسكت الا لما يكرر. هتجيبي موبايل تاني، هيقوم رايح يكسره تاني، وهتقعدي بقى قاعده شغاله اله. لازم تراقبيه، لازم تبصي عليه، تحطي كاميرات فيديو. ايه ده؟ مش كده. وبالتالي لما انا اسميها باسميها، انا عاوزه يطيع. يعني ايه؟ يعملها بوعي وإدراك. بس لو هيرمي نفسه بقى من البلكونه يقول لك سوبرمان. حلو قوي. هعمل ايه بقى؟ بسيطه جدا. قولي تعالى يا حبيبي اطلع على السرير كده. السرير مثلا مسافه بسيطه، سوبرمان قوم يزقها، خليه يقع يتخبط خبطه. ها شوف ده قد ايه؟ طب تعالى نطلع اعلى. هزقك لا، هزقك لا، هزقك لا. طب تعالى بص هنا بقى، بص الارض. ها يلا سوبرمان. يقول لك هو لا، خلاص شكرا. لازم فيها تجربه، يعني لازم اي حال من الاحوال لازم اديله وعي. تمام. فعشان كده الموضوع خديه متعه، خديه استمتاع. خديه ان انا اهم حاجه عندي انه يطيع مش ينفذ. يعملها بحب. يعني ايهما احسن؟ ابني اول ما يجي ميعاد الصلاه يقوم قايم يصلي وهو مستمتع، ولا قايم يصلي عشان خايف اللي بتعمليه في حاجه؟ يعبد مين كده؟ طب معلش لما ام تمشي، ما امي مسافره واعمل حفله بقى. صح كده. ما كده مش عباده، كده انا بحول ابني يعبدني انا. عارفه النتيجه ايه بقى؟ قلق، لخبطه، رعب. لازم تبقي عارفه بيعمل ايه كل شويه، لازم مش هغير رادارات. ايه ده؟ ربنا مش عايزك كده، مش ده الصح. وبالتالي لو بدات اعلم الناس ان كلمه الطاعه، ليه انتبهي كده، ليه الاولاد بيطيعوا اصدقائهم؟ ما هي طاعه اهي. لان الصديق بيقدم له المصيبه في شكل حلو، مديله الامان. لا بيقدم له الكارثه في شكل حلو. فبيطيعوا. حاجه لطيفه حبيبي. فلو انا اب اتعلمت اقدم لابني الحاجه الحلوه شكل حلو، هيبقى بيطيعني. يعني انا مره من ضمن الحاجات اللي بجد، رغم ان انا بقولها للشباب بس شفتها عملي، وزوجتي ما شاء الله عملتها وكانت بالنسبه لي رائعه جدا. باسل ابني مثلا، اتفرجي الموقف ده، شوفي كده موقف عامل ازاي كده. باسل بيقول لها يا ماما عشان خاطري يا ماما اعمل الهوم وورك. تقول له لا. يا ماما عشان خاطري انت وعدتيني. تقول له لا. بجد والله. يا ماما عشان خاطري بقى يا ماما، انا والله العظيم انا مؤدب من امبارح. تقول له صح، انا فاكره ان انت صح، عملت كذا وكذا وكذا، طالما انت عملت كده انا هسمح لك تعمل الواجب. هي وطلع يجري. يا نهار ابيض، عايزين باسل. كلنا باسل. والله العظيم بتكلم جد، بتكلم جد، وبقى فرحان ومبسوط قاعد بيعملها. ليه؟ اتقدمت له في شكل مكافاه، فهيطيع. لو خلصت هتعمل هوم ورك. احنا مثلا بنستخدم ان لو ما سمعتش الكلام مش هتشرب لبن. بالظبط، كره اللبن. لو ما سمعتش الكلام مش هتشرب لبن، فيبقى نفسه يشربه. انا فاكره. انت بتعمله كده. يوم ما جاي كافئه هديله لبن. هي ما بيتبرمج من بدري. ما انا ببرمجه حاجات بس ممكن قوي يقول لك ابقى احسن مش عايز. لا عمره ما يقولها. ليه بقى؟ بيقولوها ساعات والله. لا احسن مش عايز. يبقى انا انتبهي كده،
حته نفسيه. طالما الطفل قال احسن مش عايز، اذا نفسه يحس بالحريه، ده نتكلم فيها في حلقه الحريه. سميها باساميها. ده اذا كملنا على فكره يعني. سميها باساميها ان شاء الرحمن، ربنا يدينا طفل عمره. لا يا رب ان شاء الله باذن الله. وبالتالي حته مهمه بقى، اقعد مع نفسك كده، سميها باساميها، تعرف تستمتع بيها. اسال نفسك اللي بعمله ده طاعه، طوع، نفسي مرتاحه، ولا غصب والزام؟ حلو كده. اي حاجه تطلعها انت بتعملها غصب والزام سميها باساميها. قول انا بعملها الزام، بعملها غصب، والدين قال لي لا اكراه في الدين، مفيش غصب. حلو كده. طب ازاي اعملها طوع؟ ابدا افكر واسال. اللي يقول لك هي كده وخلاص اعرف انه مش فاهم، شوف غيره. لغايه ما هتلاقي حد يبين لك اللي يخليك تعملها باستمتاع. طب ممكن اضيف حاجه اخيره؟ ساعات مثلا الواحد بقى عايز يجتهد ويصلي السنن وهو مثلا مش قادر ومش كذا، بس عايز اصلي عشان ابقى اسمي ايه، بديت اقرب حتى لو بالحركه، مش بالحركات، مش لدرجه الحركات، بس ببتدي اخد خطوه للامام وان شاء الله المشاعر هتيجي. زي عمرها ما هتيجي يعني ما اعملهاش. كم واحد بيعملها ومستني المشاعر تيجي وما جاتش. انتبهي، المشاعر بتطلع لما احدد الغايه الاول. فاشتاق، فالمشاعر هي اللي تشدني اعملها، تتحول لمتعه. يعني مبدا اللي هو انت اعمل الخير وان شاء الله، يعني انت لو مش حاسس الصلاه مش ما تصليش. يعني لا، في ناس لا، الصلاه عشان هي حاجه فرض. بالظبط. انتبهي، دي مش بتكلم على الفروض دلوقتي، انا بتكلم دلوقتي معاكي على السنن اللي بتعمليها. انا اقصده ايه؟ افهم، يعني ابدا الاول بالحاجات اللي هي اعمده في الدين، افهمها. ايوه. عشان استمتع بيها. عشان كده انتبهوا، انا اسف ان احنا في الحلقات بتاعت سميها باساميها بقول الاسم ومعانيه الحقيقيه، بس مش عارف اشرح لكم ازاي بالتفصيل. بس انا اوعد الناس ان شاء الله الرحمن ان انا هعمل قريب حاجه ازاي تصلي باستمتاع صح. تبقى مش عايز تخلصها من كتر المتعه. ما شاء الله. فاهم اقصد ايه؟ لانك لو صليت صح والله العظيم هتلاقي نفسك قاعد مستمتع مش عايز تسيبها. بس النقطه الاخيره دي بس عايزين نوضحها. الفروض، فرضا ان انا لسه مش واصله للمرحله دي من الاستمتاع، لازم اعملها عشان هي فروض وبعد كده الاستمتاع يجي واحده واحده. الفرض احاول بسرعه اتبين معناه وافهمه عشان ابقى بعمله بحب وبراحه. ليه؟ لان لو عملته باكراه بامانه هيعمل مشاكل كتير. عشان كده انتبهوا، في ناس كتير، ولما نتكلم في في حلقه الجزاء هنفهم الكلام ده. في ناس كتير من اللي احنا بنشوفهم شايفينهم صالحين اتقياء بيجي لهم امراض كتير جدا بسبب ان هم بيكرهوا نفسهم وفاكرين نفسهم بيعملوا عباده صح. الدين مفيش فيه اكراه خالص. اي حاجه فيها اكراه اعرف انك بتعمل دين تاني غير دين ربنا. سبحان الله. بس كده. الدين اسباب الاستمتاع والراحه والهدوء. وبالتالي ما عرفتش تعملها ازاي، دور. عشان كده ربنا قال لنا اقرا، وهنتكلم فيها في حلقات المعلومات. سميها باساميها. وصلت تماما. اشكرك جدا يا دكتور احمد، اشكرك جدا. ويا جماعه عايزه بس اكد على حاجه مهمه قوي، ان شاء الله باذن الله هيبقى في رد على كل التساؤلات على صفحه البيج بتاع الدكتور احمد عماره ahmedamara.net بالظبط EMARA.net. يوميا ان متابعه شاء الله يوميا في رمضان باذن الله. بالظبط. اللي عنده اسئله والكلام ده نجاوب عليها ان شاء الله. والنقطه ثانيه مهمه جدا، اللي يسمعنا لازم يلحق يسمع الحلقه على بعضها، ما ياخدش جزء ويسيب جزء قبلها وجزء بعدها، لان مهم جدا نستوعب الموضوع كامل متكامل. اشكركم جدا ان شاء الله، اشوفكم الحلقه الجايه على خير.